ومن بعد تحت تجي الباسينه. صح. لو اون فوا كي نجيبوهم حنا نجيبوهم بريد. شوف كيش راهم محروشه وسام. اها كيش راهي حرشه. ها شوف دير يدك هكذا. الور هذه باش تمثلها وباش تفرنيها لازم سوا ان بو بريونت. صح. ما هذيك توا. الور واش نديرو دركا نروحو نبونسيو. ايوا الفخار الماء وجعلنا من الماء كل شيء حي. هكذا الماء كنا نحطوه في قاروره تاع بلاستيك عباك الماء يموت. كي تحطوه في الفخار تعاود تفرغوا نحكموا بلاستيك تفرغوا في الفخار تستنى 20 دقيقه يعاود يحيا الماء. الطين فيه واحد لي ماتير يحيي الماء. هذه معلومه جديده ما كنتش نعرفها. هذه معلومه جديده. وزيد بالزياده قال لك ثلاثة يذهبان الحزن عن الإنسان: الماء والخضر والصوت الحسن. الماء والخضر والصوت الحسن. الماء والخضر لا فيردور والصوت الحسن هي زقزقة العصافير. الور هذه واش راني نخدم انا تما خلاصه. انا نخدم راحه البال. هذه انت كي تدخل البيت تاعك تعبان النهار كامل وانت في الخدمه وتجيري سيركيلاسيون منها، كي تدخل للصالون منها تريح تروبوس. رفيق انا واش راح نديرو دوكا نفرنيو لي بول. لو سيرفيس تاعنا نفرنيوه. ندوزو الفرني. ندوزو الفرني ونحطوه ينشف. اوكي. هي باش ينشف يتكلف واحد هي نديرو له دو كوش. هي لا بريمير كوش تنشف بالخف. علاش؟ باسكو الطين يشربها. ومن بعد نزيدو له لا دوزيام كوش. بصح حنا توجور نخليوها هذيك الساعه زوج سوايع باش ينشف مليح باش يشربوا بيان، باش الماء يولي يزلق اولا وثانيا يتبدل الحس تاع الماء. هيدا لو كان دوك نديرو فيه الماء ونرمو الماء لداخل ونرمو فيه وحده فانيه ماشي كيف هكذا ماشي الصوت واحد. هذا يجي ناقص على هذا يجي ناقص ويجي حنين. الاخر يدير الحس شويه باسكو راك ضربتو ديريكتومون فوق حاجه فوق شغل سجاجه يولي سجاجه. اوكي. بون هاو الفاني هاك تفضل نشوفك انت كيفاش تخدم باش خلاص. كاين اللي يقول لك دير لي كولور مي سا ديبون. شوف كيش كاين شوف كيش ولا. ومن بعد كي تزيد دوزيام كوش تزيد تبدل اكثر. تولي بلو بريونت. هذه دوك الاولى تنشف تولي شغل مات شاهبه. نبدا نحطوها تنشف.
هاوديك لو ديزاين لو موتور تاع هذه هذا سي ان فيلو شاريو سي بارمي لي بريمي فيلو اللي خرجوا في لو موند هيدا هذا سي لو فير فورجي سي ان بو طرافاي راك تشوف اللي بيان فيني شوف اللي بيان فيني ما تشوفش دي ديفو دو سودر هذا سي لو تويو تاع الماء دركا ناتاكيو لا بواط ديليفاسيون نديرو لا بواط ديليفاسيون باش نديرو لا تيليكوموند ليكتريسيتي بون نجيبو لا تيليكوموند دي سي لا تيليكوموند هادي سي لالوماج ا ديستونس او سام باش سيتادير علاش درت لها انايا هاد الفكره تاع لالوماج ا ديستونس دوك هادو تحط لنا هنا لي بول لو سيرفيس تاعك ولا دوك اشاك فوا تروح انت قدامها تبرونشي لا بريز وتعاود تنحي العشيه تعاود تبرونشي تعاود ديبرونشي تقدر تقيسها تقدر تطيحها مبول تقدر تطيح الو درت لا تيليكوموند باش لا بريز تقعد مبرونشيها وانت ا ديستونس تشعل لا تيليكوموند هذيك بون ندخلوها هذيك في لا بواط ديليفاسيون ابارونت كونكاستري كاين لي سيكتور نديرو سيكتور تاع تيسيتي خدموا بالسيكتور لو سيكتور ديكتيسيتي لاليمونطاسيون هذيك لاليمونطاسيون كولي لي هادو تشوف البلو مع الروج البلو مع الروج برك البلو مع الروج هذا تقول موا هذا سي لو بلوس سي لو بروميير سيتادير هذيك سي لو 1 لو 1 هذا هو لو بلو لو 1 واش نديرو فيه لو موتور هاو لو موتور هذا البلوس هذاك لو مو لو بلو مع البلو باسكو علاش نديرو الضو وحدو ونديرو الموتور وحدو زعما في النهار تحب تشعلها سي با بان تشعل الضو تعطينا لا فيرتور هذه هي لا فيرتور دوك هاك لا باسين ديال لا باسين هاي لا باسين هذا سي لو ريسيبيون تاع الماء لا باسين تاع الماء باش نفطوها دركا نرفدو لي موتور ديالهم لداخل وتبع بلي زاطاج باش الخيط لي كابل يجيو بيان منا معليش صح بالماء تما بالماء تاع ومن بعد نسخوه صح كيكون الماء دوكا برونشي لي التويو بعد ما فنيناه هاو نشوف اون فا ميتر لا باسين هي صح مع الاول نديرو لو طابي ندير لو طابي تاع قبل هذوك صح ارمي هكذايا دوكا فو بلاصيو طيسان هذا الاول هنا هي تجي من الصغير المويان متوسط والكبير اوكي
هذا الطاس. طاس برونشيلو هيا منا برونشيلو هيا منا برونشيلو لا لهيك بصح. لازم هذا يفرغ لهيك. وين يجي تيو؟ هنا وهذا يفرغ لهنا هكذا لازم. اوكي صح. وهدايا ما فيه لا عطاش لا والو تيوا باسكو علاش انت زعما غدو صلاه تحب تنقيه. صح. تحب تنقيه طاك يعاود يولي ما فيه لا فويت لا والو. اوكي هاي بدا يبان. هاي لاكاسكات تاعنا دوك لاكاسكات تاعنا نحطوها في بلاصتها ونجيبو الماء نعمروها بين. هايا نمشيوها هنا ولا نمشيوها لهيك؟ دبر راسك. نمشيوها هنا دوك نجيب الماء. نجيب الماء ونعمل. هايا اوكي. تاع راح تكون اضافات. راح تكون اضافات كثير. الحوت ما كاش حوت يصوتي هكا. وهذه انا كي نليفريها يمشوا فيها 2 حبات حوت. صح. 2 حبات حوت ونعطيك ان بوكال تاع ماكله تاع شهر. اوكي الله يبارك. يبارك فيك. صح. تسمى تخدم انت هادو تاع الحديد. انا. وعندك تاع الحطب هذيك انت تخدمهم. هذيك تاع الحطب ثاني تكاملت له. واش تخدم ثاني؟ ونخدم تاع لي روشي صغار راهم جايين ان شاء الله مستقبلا قريب ان شاء الله يخرج لو موديل. دي بتي روشي دي بتيت كاسكاد هكذا تاع نصف متر. في هذوما في توجور في هذا الحديد توجور في هذا الكونسيبت لا ميم شوز. سي لا ميم شوز. وتاع ديكوراسيون تاع الحيط. تاع ديكوراسيون عندي وحده خدمتها الوالده الله يرحمها في البيت لو كان تجيو تشرفوا معايا والله كنت تاع البيت درتها الوالده سبيسيالمون قبل ما توفى. هايدي كاسكات تاع الحيط هذه تنخدم في بيت راك تشوف. وهذه يمشي فيها الماء يهبط. يمشي فيها الماء يهبط منا. يعني شوف تريسيتي يهبط هذه تفرغ في هذه تفرغ في هذه تفرغ في هذه تفرغ في هذه ومن بعد هذه تطلع للبير. هذا بير والبير يعاود يبعث القرعه له كلش راهي لداخل يمشي. صح. هذه درتها الوالده تاعي باش كي ترقد بصوت الماء بصوت قليل المياه. الله يخليك. نروحوا نشوفوا نعم نعمروها ونمشيو لاكاسكاش. خويا رافع. نعم. نحكيو على لي ريسك. هذه الخدمه هذه ما ذبحتوش هذا في العيد. كان جبنا بابا. لي ريسك اسكو فيها لي ريسك هذه الخدمه؟ فيها لي ريسك فيها بزاف لي ريسك. شوف طوق تخدم بالطين الحديد نقولوا سي بليز او موا ياك بصح طوق تخدم بالطين الطين سي كيكو شوز دو فراجيل. فهمت. تقدر نكون نخدم انايا ولا راني بونسي في هذا ولا نفنتل فيه نصبغ فيه يقدر يطيح لي يتكسر. الوغ انا واش ندير؟ انا نبدل لو سيرفيس هذا نحطو كوتي نجبد ان سيرفيس واحد اخر. اوكي. ولا مثلا زعما واحد دا ليا كاسكاد راهو في الدار راهو ينيطوي فيها ولا رفد الطاس ولا قاس ولد صغير قاسها ولا ملي كيعيط لي يقول لي خويا رفيق وتكسر لي الطاس الاولاني ولا الدوزيام ولا التروازيام. نقول له انا ماشي مشكل يومين يكون عندك ان شاء الله لا بياس دو ريشونج. سيتادير انا نليفريها نديرو لو مونتاج ونديرو لونتروتيان ونزيد لو سيرفيس ابري فونت. الله يبارك. بارك الله فيك. يعطيك الصحة على الاستقبال تاعك. مشاهدينا الله يخليك. مشاهدينا احنا لحقنا لنهاية الحلقة تاع اليوم. انا نقول لكم دائما خدام رجال سيدهم ونتلاقاو في الاسبوع المقبل. سلام.